تشوف حيلك هذا حدك، حيلك يخلص ويندار ضدك، وتغمض عيونك بلكت تموت. بس شي يصير؟ بس الذابح وليدك يقعدك. ويلي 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 ابو عبد الله، اخ بتعبينك ويلي. شي يقول له؟ ويقول لك بعد للموت ليش عيونك يغامضن، اي بعدك ما شفت نسوان محترقات ويريقضن. بعد شي يقولون للحسين؟ ما ركضهن بكل صوب الا بصوبك يعبرن، ويتعبن واقول لك شوف ما خليهن يقعدن، اي ويقعدن واقول لك شوف ما خليهن يقعدن. الناس اللي تحبها تقوم تعثر، توقف تستراح وتتعب اكثر، من تشوف ابنك تو مذبوح، من تشوف ابنك تو مذبوح، وتوخر الدم تريده يكبر. شي قاعدة ولقيت السيف ماخذ راحته بناحره، وضلوع الخذت هالخيل شي رجحن الصدر. لازم ظهري على العباس ما طايب بعد كسر، ثار اللي يفقد ابن النوب هم لازم يكض ظهره. يا هو العدل واشكيله، اي مبيوق ابوكم حيله حيله. روس تشوفهم بس روس ترهب، كنت تصيحهم هالمرة تحسين، من تعتب عليهم لا كان تشوف كلها مقطعة مو مال تعتي، من تعتب عليهم لا كان تشوف كلها مقطعة مو مال تعتي. ظليت احكي ويا الروس وادر الروس ما تسمع، يا هلبي نفس خيقوم بس خيقوم لا يفزع. ظليت احكي ويا الروس وادر الروس ما تسمع، يا هلبي نفس خيقوم بس خيقوم لا يفزع. صوت بكل نحر موجود ما ينفهم من يطلع، والطشر رقبته السيف لازم صوته يتجمع، الطشر رقبته السيف لازم صوته يتجمع. يا هو العدل واشكيله، اي مبيوق ابوكم حيله حيله. زين.